السلام عليكم. عندنا اليوم شونجمون ليميتور فيتاس باسكو راه فيه فويت كونغو 2015 لاني فيه بروبليم فويت ليكيد دو فران كليون ولا يسيبه هنا عند الطابي. راه الطابي ديجا رانا بادين في الديمونتاج تاعو. دوك نوريكم كيفاش يديمونطا. دروك حنا باه نديمونطو باه نبدلو ليميتور في الكونغو 3. دروك نقلعو هاد الجوان نزيدو نديمونطو هاد لاكاج ديمونطيها امل. عندنا دو بولون ها هما ديجا رانا بادين باه نديفيسو ها هو البولون الزوج، وعندنا اغراف ها هو اللي كان. نزيدو نديمونطو لي كوست تاع لا باتري الموا والبليس. هنايا كاين لاكاج تاع الكالكيلاتور والفيطراير. دوك نزيدو نكملو لكم الفيديو مع الديمونطاج تاعو. ديمونطي خويا. باسكو هو يعاني بزاف من البروبليم تاعو تاع ليميتور دومبرياج، عنده ديلي دفي تاع ليكيد دو فران. حنا ما عندناش هذاك الشونجمون، ما كاش اللي يبغي يبدل ليكيد دو فران، يبقى على هذا البروبليم تاع لا بومب ايميتور. بون قلعنا الكوسموا، دروك نزيدو البليس ها هو. وكاين فيكساسيون باتري ها راه بالطريز ولا تي 40. كاين دو كلي يحلوه، كاين 13 تي 40. كاين ديبرونشي هذه لافيش باسكو كون ما ديبرونشيهاش غادي الفيل تاعها ينقطع الداخل، يقلك ديبرونشيها. بون كي تنحي الكروس تاع البليس تاعو هنا كاين هنا دو كروشي تركز هاك، تعاود تجبد، تزيد تركز، تعاود تجبد هنا تورنيفيس منا باسكو ديق. نقلعو هذا الكوس بليس، نزيدو نديمونطو هذه تاع 13 ولا تي 40. نقلعو هذا الفيس تاع الباتري. بعد ما قلعنا هذاك الفيكساسيون تاع الباتري نقلعو الباتري. ويبقى لنا هذا الكاش، نقلعو هذو 3 بولون تاع الكاش تاع 13، نقلعو 2 بولون هذو تاع الكالكيلاتور بنقلعوه. كي نقلعو 3 بولون هذو تاع 13، كاين بولون تاع 10 هنا كرو تاع 10 نقلعو ثاني تاع شاد الكابلاج. نقلعو هذا الايكرو تاع 10 اللي بيرو الكابلاج منه، نقلعو هذو 2 بولون تاع 10 تاع الكالكيلاتور. كي نديمونطو هذو 2 بولون نقلعو هذه الكارنيتير، تبقى لنا الكالكيلاتور. بون دروك نقلعو لي فيش تاع الكالكيلاتور باش نوخروها للجهة. بون دروك كي نقلعو لي فيش نقلعو الكالكيلاتور. من بعد كاين هنا يجي اغراف. بون باه ما نضيعوش هذاك الستيل تاع الاغراف باه ما يضيعلاش لي كليون، نحلو هنا كليو بكلي 10.
ديمونطي كولي هنايا، كولي ديريت ادميسيون، نقلعو الديريت من بورت فيلتر. هنايا والله دروب سي بون. نو كاين هذا العفسه ما ينقلعلكش فاصيل، ينقلع ديريت سينو. نديكليبو البورت فيتر. هذا هو الليميتر، فوالا الليميتر، فوالا. نديكليبو هذا التيو اللي رايح لابيتي، نقلعو هذا السيركليبس منه يخرج لنا التيو. لازم تقلع السيركليبس. سي الحاجة الأولى نديكليبو ليميتر من لابيدال دومبرياج. وهاولا يجي هنا، ديكليبينا هنا 24. ايوا صاي نديكليبو ليميتر. فوالا بون هذا هو الليميتر. بون هذا هو الليميتر جديد هنا. ريفيرونس هذه هي تاع 742. ديمونطو بلاصو الليميتر كيما قلعناه. فوالا بون نعاودو نردو تيوياتنا. هذا تاع الزيت ليكيد دو فران. هذا غير نركبوه هكا يلصق ما فيه سيركليبس. دروك اللي قنبيرجو السيركوي تاع لومبرياج هيدروليك جو هنايا. وهو عندي بلابيتي نديرو زوج هادو زوج تاع السيركليبس. نزيدوها شويه ليكيد دو فران. باسكو كي بدلنا ليميتر مع الزيت اللي ساله نقدر نزيدوها شويه ليكيد دو فران. بون بعد ما زدناها ليكيد دو فران وقلعنا لي سيركليبس، نقلعو هذا البوشون ونجبدو التيو. فوالا نبدو التيو غير شويه حتى يولي الزيت يخرج من هذا. بون ندخلو التيو شويه. راك تشوف لي بيل دارو راهم يخرجو كي يحبسو لي بيل. ندخلو التيو افون ونركبو لي سيركليبس تاعنا. بون دروك حبسو هذوك لي بيل يخرجو منا. شوف يخرج الزيت ديريكت. دروك ندخلو التيو افون ونركبو لي سيركليبس تاعنا. كي ندخلو التيو افون الزيت يحبس ميوليش يسيل. نركبو لي سيركليبس تاعنا
نعاودو نمونطو صوالحنا اللي قلناهم. حاجه اذا طاح لكم سير كليبس ولا تودر باسكو تصرا بزاف هذا في الليميتر القديم ما هو كاين سير كليبس هنا تنجم تقلعه وتركبه في عند وين طاح لك. نركبو ليميتر جديد نعاودو نردوه في بلاصته في البيدال دومبرياج. فوالا تجي البيدال دومبرياج تقعد تروك عليه بومبي في لومبرياج حتى يقسح لومبرياج يولي عادي. كيما كملنا البروسيدير تاع ليميتر دومبرياج ركبناه وبرجيناه كيما قلعنا صوالحنا نعاودو نردوهم حاجه بحاجه. نعاودو نردو بورت فيلتر بعد ما ردينا بورت فيلتر نركبو لا ديري تاع بورت فيلتر نردو هذا التيو لا ديري. بعد ما ركبنا هذه لا ديريت نردو الكالكيلاتير نردو لي فيش تاع الكالكيلاتير. ونردو لاكاش تاع لا باتري بونو هادو بعد ما ركبنا لاكاش نزيدو نركبو الباتري نركبو لي كوس تاع الباتري. ملي ركبنا الباتري نركبو دروك لي كوس باتري. وهذه لافيش بعد ما ركبنا لي كوس باتري نركبو هذه الحديده سي بون. بعد ما ركبنا حديده ندير لها الكاش تاعها سي بون سي فيني.